العياو يزيرو فيه والو اختي، غوريالو او عند روحه. ها زعما من بعد ما كثروا عليه الحس قاعد يقولوا له dis-moi la vérité، dis-moi la vérité. عادك باش نطق قال لهم زعما واه شفتهم dans une chambre fermée، زعما شاف جارته واحد براني dans une chambre fermée. اختي فاهميني شنو نقول لك، يلعبوا pierre feuille ciseaux كيما هكا قال لها ودار لها بيديه pierre feuille ciseaux هكا، ويقول لها زعما من قعدت هكا نشوف فيهم وتحلبوا لي داروا les armes. هذه هي اختي. بصح موت الشيراش عندي فيها زعما ما كثرتني حسني والو، جبتها لهم التالي قلت لهم اللي تلقى les rumeurs هكا الاشاعات اشاعات شائعات، قلت لهم لك شائعات في بنتي نوكل عليها الله، درت هكا الله، قلت لها زعما حسابها عند ربي، قلت لهم انا لا قال لي انا وبنتي مسكينه ما عندها لا راجل لا والو، هي قلت لي انا ندخل روحي تخرج فيا الوقت ما رانيش يرحم اختي والله، surtout هادو خبولات راهم بزاف. العجب راه يصرف في les quartiers populaires، ها وانا مع فيها le côté d'enfance، مازال فيها ال côté تاع الطفولة اختي. اما الغريان ما نكذبش عليك، الاخرين على عيرهم يكذبوا sans pitié، الاخرين en bac شغل كون ما يشوفش حاجة اللي شاف ما يهضرهاش. ها هو شاف ما وصل حتى قال شاف اختي pierre feuille ciseaux شافها ولا لا شافها. صافي الله انا ما بغيتش كاع ندخل روحي اختي، خاطر انا جديدة في هنا في ال quartier، انا جديدة عليهم، ما عندهاش même pas une semaine. جاني واحد قال il m'a menacé de mort اختي، هددني بالقتل. ها هي قاعد يقول لي je te faire du sale، je te faire du sale. انا خاطيني français كاع، mais سقسي تقول لي زعما هذا ربي يدير المنكر. خليني نكمل. واه المهم انايا قلت لكم على السكنة، زعما في الحقيقة انايا زعما عندي فيلا ب la piscine، وعندي في الصحراء عندي الجمال، عندي العواد، عندي ما تامنوا. واه ايوا لا هذا مريض ما ديش déjà قبل قال لكم بلي هذا مسكين طلاب، زعما لا بغى ساعة الوالي واه ما كان مشكل. ايا ولا بغيت ساعة الوالي راك تشوف فيا وخوتي الجزائريين كاع. ايا هي زعما في الحقيقة خاصني السكنة، تامنوني غادي نهج عليكم، غادي لما عطوني السكنة هذا العام ورمضان السكنة غادي نخرجكم من النيبان، غادي نولي اسكت نتايا، غادي نولي لكم loup-garou والله غير شفتوا النيبان، ابا تعطوني السكنة وبالسيف عليكم. بزاف والله لا بزاف. ها لالياتي دايرين رجالتهم خاطر في صباحهم، وانا دايرني كيما الجفافه كل يوم نتصوت على هنا مشي مرا. ها اليوم نلقى حل عمري، اليوم قبل غدوه، اليوم قبل غدوه. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Ne bouge plus. شو هضرنا؟ راني من البارح نهضر، قلت لك كيما درت لك البارح تعرفني كي نتربب. هيا هكذا بلاصة وريح. هيا هذا كنت تشوفو نهار الاول كي جبته ليماه كان agressif بزاف اختي، كان من يضربني بين يديه كون ما يشوفش الدم يسيل والله ما يطلقني اختي، شكون كان يسلكني من تحت يديه، كان agressif بزاف اختي. ها صح j'ai bien travaillé اختي، درت حساباتي، هذا هو الضم يجي يضربني انا. ها باش نفوتها ولا اللي ما فوتهاش الراجل فوتها انا. ها ما خليت جيدو، ما خليت تايكواندو، ما خليت الكيك بوكسينغ، ما خليت la natation، ما خليت ركوب الجمال، ما خليت غير باش نبرد جني فيه. ها نروح غادي تروحوا نتوما la caméra تروح ونقد بك نرحفك في داك القنص. ها سي هذا نحس روحي femme، كنت demi مع دروك راني femme. هيا اختي faut bien travailler باش توصلي l'objectif اختي. ها شكون انت باش يضربك راجلك؟ شكون انت هي؟ كيتي انا des fois يقطع مني النص مسكين مع جي قليل الصحة، بصح اختي هو بغا كون نهار الاول تخريقلو ما نوصلوش كاع هاد الموصل اختي. ها دخل هايج بزاف مع كان دمرته همه اختي. هذه هي وهذا هو مليحة تاني الراجل ساعة ساعة تفكريه. ها الفنون القتالية مليحة تاني، faut calmer la situation. هيا من بعديا 12 تفطر ودير la sieste حاسك ما نسمعاش. هي هذه هي وهذا هو. مرحبا بكم في interview زاوج، وقت اللي تبغوا تجوا دار داركم ما لقيتونيش انا تلقوا حميطوش عقل عليهم شحال عليهم، خاطر ما يحيش الباب بلا بيا. ها يبغي faut accepter les choses، تسمى حميطوش. هيا la caméraman، تشاو. Il fait ça aujourd'hui بزاف. Qu'est-ce que tu racontes؟ راكي عليا؟ ها؟ راكي عليا ماشي شابه؟ ها؟ Regarde, regarde ton visage. شوفي روحك. Regarde ton visage. ها؟ بغيت تكومباري روحك بيا؟ Jamais. Never ever. Impossible. Jamais اختي. Regarde ton visage. الحلاوة.